عليكم ورحمة الله. عندنا مشكل الاخوان اليوم في ال phare تاع هاد الطوموبيل هادي. ها انت من نديرو ال phare، شوف لي اخويا كي كيدير. ها انت شوف، السيد جا قال لي كنضرب في السكوت، واش راه عندي شي masse ولا شي حاجه؟ ما عنده لا masse لا والو الاخوان، وعنده ال commande هي اللي فيها المشكل. ها انت شوف شوف، اغلب الاخوان ديال الداسيات كتمشي فيهم هاد ال commande، ويضرب له شي secousse كيطفالو الضو. ها انت تشوف خويا العزيز، تبع معايا la vidéo. اخوان abonnez معنا في la chaîne YouTube، راكم تستافدوا معنا ونستافدوا معكم الاخوان. abonnez وخلي like وتعليق باش تشجعنا حتى حنايا باش نبقاو نشروا لك معلومات. وتحياتي للاصدقاء والمتابعين ديالي، تبعوا معايا la vidéo. خصنا نبدلوا له هاد ال commande، الطريقة ديال التبديل ديالها سهلة ماهله. انتم الاخوان حنا قلعنا القديمه، دركا غادي نركبوا جديده. شوف اخويا الطريقة ديال التركاب ديالها، شي حاجة اللي ساهله اخويا. فيها واحد الساقيه هنا كتدخلها هكا صافي، ودير لها هاد جوج فيسات هادو، الامور كتيسر. ياك الاخوان ركبناها، ها انت دركا واخا تزعزعها انت ما.